مرحبا يا أطفال، أنا الآنسة صفاء. سأقوم بأخذكم اليوم في جولة لنتعرف على أنواع الحيوانات حسب نظامها الغذائي. تنقسم الحيوانات إلى 3 أنواع، منها الحيوانات اللاحمة، العاشبة، والكالشة. الحيوانات العاشبة هي الحيوانات التي تعتمد أساساً على النباتات في غذائها. نجد ضمن هذه المجموعة الخروف، الزرافة، والسلحفاة. تختلف أنواع الأسنان لدى كل نوع من الحيوانات، إذ يتميز الفك العلوي للحيوانات العاشبة بطوله وبأسنان عريضة مسطحة، وهي الأضراس التي تقوم بطحن الأكل. أما الحيوانات اللاحمة فهي الحيوانات التي تتغذى على اللحوم من خلال افتراس حيوانات أخرى، ونذكر منها الأسد، التمساح، والقرش. هذه الحيوانات لها أسنان تتأقلم مع نظامها الغذائي، إذ هي أسنان حادة تساعد على قتل الفريسة، كما أن لها أنياباً قوية مذببة وطويلة، وقواطع أمامية تساعد على تمزيق اللحم. أخيراً، الحيوانات الكالشة، والتي تتغذى على كل من النبات واللحم. مثل القرد، الفأر، والديك. أما أسنانها فهي مناسبة لنوع نظامها الغذائي. يمكننا أخذ فك الإنسان كسبيل المثال، إذ نجد أضراساً لطحن الطعام، وأنياباً وقواطع لقطع الأغذية الصلبة. هل تعلم أنه يمكن أن نجد أسماكاً عاشبة تتغذى على الأعشاب البحرية، وأخرى لاحمة تفترس الأسماك الأخرى مثل القرش؟